عسلامة ومرحبا بكم في قناتي، bienvenue sur ma chaîne. ان شاء الله ربي تكونوا كامل بخير. صليوا على الحبيب عليه الف صلاة والسلام، حبيبنا المصطفى. Alors اليوم حبيت ندير معكم des spaghettis بال calamar sauce blanche، زين بنان وحيعجبكم pour changer un tout petit peu، pardon. Alors دوك نبداو الوصفة تاعنا، نشعل الغاز. قبل نقول لكم ما تنساوش des likes، des commentaires، بارطاجيو la vidéo، لايكيو. Bref، هنا درت الزيت ودرت حبه بصل، غنبداو نقليو فيها هي الاولى. شوفوا تقلى حتى تحسوها يتحرق. نجيب الثوم، عندي بصله وهنا عندي 3 سنينات ثوم هكذا نصيرو. صافي شربت الماء بارد، انا مانيش من الناس يشربوا ماء بارد، راني في حاله. نجيبو les calamars تاعنا، راني قطعتهم، وليت لا ستو صغيورين اللي عندهم bébé calamar ارميوهم direct، ما تقصوهمش، ديروهم هنا. غادي faire sauter هكذا à feu vif، دائما نقولها لكم هكذا. شوفوا طبقة الماء وتبدا تحكم روحها هكذا. نجي ندير لها ملح، نديرو فلفل كحل، alors ملح فلفل كحل، bien mélanger هكذا. Donc نجي نزيدها شوية ماء سخون، قيس نص كاس هكذا برك، نغطيها ونخليها طيب واحد 15 دقيقة. لازم يطيب لي الوسم هكذا. تلاقاو. Alors شوفوا كيفاش راهي شربت الماء وطاب، parce que دقت حبه بصحة طايبه. نجيب la crème pardon liquide تاعنا، نسحقو un demi litre. شوف حتى les crèmes في بلادنا ها هي، والله ما على بالي بها ما علينا. نديرو la crème liquide هادي normal liquide، هاكا تشوف ظهرت جامدة. نديرو un demi litre ونخليوها تغلى فيهم شوية. Alors نجيب لها noix de muscade جوز الطيب، ندير غير شوية غير شوية، تعرفوها تمشي مع هادوما لي هكذا. Bon خليتها تغلي، حنزيد ندير لها شوية fromage parmesan ولا gruyère ولا نتوما واش عندكم ديرو، متقيدوش بيا. انا حطيت les pâtes تاوعي pardon يغليو، دوك نحطوها. ملاحظة برك، دائما في les pâtes لازم تخليو دائما les pâtes معاهم شوية sauce، parce que les pâtes متكلوش ناشفين، تكونوا شوية مرقه. نجيبو هنا المقارون تاعنا، بسم الله. انا صفيتو بسم الله، نصف ونخلط بشوية. ديرو نتوما ولا nombre de famille، ال nombre تاعكم شحال هكذا. Faut bien mélanger. زيد شوية معدنوس et je mélange. هكذا. Alors شوفوا غنوجدوا les pâtes تاعنا sauce blanche بال calamar. شفتوا la façon عبالكم elle est très facile et rapide à faire. Bon تقدروا ديروهم باللي حبيتو، تقدروا ديروا ب la crevette par exemple، ديروا mélange نتوما واش حبيتو. ان شاء الله يا ربي الوصفة تعجبكم وتجربوها très très bientôt يا ربي في وصفات اخرى. احبكم في الله.